بونجور مرحبا بكم في هذا ليبيزود جديده. دونك هذا الموديول جديد غادي نشوفوا اليوم الجيستيون فينانسيير. هذا الموديول تري امبورطون. غادي نشوفوا الجيستيون فينانسيير. غادي نبداو باول شابيتر اللي هو ديال الانفستيسمون و سي كاركتيرستيك. دونك اول حاجه هو الجيستيون فينانسيير، يعني السميه ديالو راه باين كيسير شي حاجه اللي خاصه بالمال، شي حاجه فلوس. دونك هو واحد المود ديال الجيستيون، حتى هو كاينه الكونترول جيستيون، كاينه الكونطابيليتي، كاينه هاد الجيستيون فينانسيير حتى هو ان مود دو جيستيون. دونك غادي نبداو باول شابيتر اللي هو l'investissement. La survie, la croissance de toute entreprise suppose l'amélioration et le développement de ses moyens de production et de commercialisation, ce qui exige la réalisation des investissements plus ou moins importants et sur tous les plans techniques, commerciaux, financiers ou humains. Donc حنايا غادي نبداو بواحد ليدي جينيرال على هاد الانفستيسمون، كيفاش كيكون، شنو هما لي تيبولوجي ديال هاد الانفستيسمون. هاد الباراغراف الاولى كنقولوا مثلا انت بغيتي تبدا باش تبقى لك واحد لونتربريز ولا تبقى ماشيه كتطور، يعني تبقى ولا تندثر، يعني تعيش ولا تمشي ما تبقاش في مره، ولا تطور من الوسائل اللي خصك انك تستثمر فيهم ضروري هما يعني خصك دير دي تكنيك اللي يكونوا غادي يعاونوك انك تخلي لونتربريز ديالك تكون في واحد لا كرواسونس اللي كبيره. وايضا خصك دير واحد لي فورماسيون الخدامه ديالك ولا شي حاجه اللي هما. خصك السيتوياسيون فينانسيير تشوفها كيفاش هي، يعني ودائما خصك تحاول انفيستي فيها باش تكون واحد السيتوياسيون مزيانه. دونك اول حاجه غادي نبداو هاد الانفستيسمون غادي نبداو بلابروش كونطابل، لابروش فينانسيير. دونك حنا لابروش كونطابل شنو كتقول شنو كتعتبر الانفستيسمون؟ شنو هو بالنسبه للكونطابل؟ l'investissement peut être défini comme l'acquisition par l'entreprise d'un bien à usage durable inscrit dans l'actif immobilisé, immobilisation incorporelle, immobilisation corporelle ou la immobilisation financière. هنايا هاد بالنسبه للكونطابل كيعتبر ان الانفستيسمون هو تكون واحد الشركه عندها دي بيان اللي غادي يكون الاستعمال ديالهم durable، يعني كيستعملوهم دائما لواحد المده طويله، وكذلك يكون واحد لانسكري دون لاكتيف ايموبيليزي، بحالاش مثلا ليموبيليزاسيون كوربوريل. بحالاش مثلا هاد ليموبيليزاسيون كوربوريل خصها تجيب عندها دي بروفي، يعني ديك براءه الاختراع باش يعاونوها انها تبقى دير دي زاكتيفيتي جداد، بحال مثلا ايموبيليزاسيون كوربوريل طوموبيلات كاميونات خصها تنمي ليموبيليزاسيون كوربوريل ديالها شي حاجه ملموسه. ايموبيليزاسيون فينانسيير بحال مثلا لي تي في بي، لي تيتر شفتوهم في المونيتير. دونك هادوما سو سون دي ايموبيليزاسيون فينانسيير. فينانسييرمون في الجانب المالي كيفاش كيعتبر l'investissement est un engagement immédiat de moyens financiers qui seront utilisés dans des activités de production et de vente pour générer des ressources financières dans le futur. دونك ici كيقول لك هنايا بلي هاد الانفستيسمون بالنسبه للفينانسييرمون في الجانب فينانسيير كيقول لك هو واحد لونغاجمون ايميديات مع لي مويان فينانسيير اللي كنستعملوهم في واحد لاكتيفيتي فينانسيير وفي واحد لاكتيفيتي عفوا دو برودكسيون، في واحد لاكتيفيتي انشطه انتاجيه ولا في لاكتيفيتي دو فونت. علاش كنستعملوهم؟ باش اننا كنجيبو دي ressources financières في الفيتور، باش كندخلوا واحد ressources financières futurement. Le placement de l'argent dans un projet se fait dans l'espoir de réaliser des gains futurs supérieurs au capital investi. Donc فاش نديرو حنايا واحد الانفستيسمون خاصنا نتوقعوا باللي داك الكابيتال اللي حطيناه النهار الاول غادي من بعد في الفيتور غادي ندخلو اكثر من ديك الكابيتال اللي بدينا به. دونك ضروري هادي باش تحط واحد الفلوس في واحد البروجي خاصك توقع باللي راك خصك هاد البروجي غادي يدخل لك اكثر من ديك الفلوس اللي حطيتي النهار الاول. Dans cette opération, il y a lieu de constater que si l'engagement des capitaux est certain, le rendement futur reste toujours aléatoire, d'où l'existence permanente d'un risque
plus ou moins important que l'investisseur doit tenter de mesurer voire de réduire. Donc دائما توقع باللي في المستقبل فيتورمون غادي يكون عندك دي ريسك مخاطر غيكونوا عندك حيت شكون اللي غادي يضمن لك انك غتربح مزيان ولا غتربح ولا هاد الانفستيسمون غادي ينجح من غير اذا درتي الدراسه خاصها تكون معمقه ودائما خاص تكون نسبه الفشل تكون صغيره دائما نسبه الفشل ديال هاد البروجي اللي غادي تدخل فيه خاصو تكون نسبه الفشل فيه صغيره وحتى الا ما كانتش صغيره تعاود درسو باش ترجع نسبه الفشل صغيره. Donc classification des investissements, l'entreprise peut accéder à plusieurs types d'investissements qui peuvent être classés par leur objet ou par leur nature. Donc واحد l'entreprise تقدر دير بزاف ديال لي انفستيسمون يعني على حساب الانفستيسمون اللي ناقصه هي. يعني حنا غادي نشوفوا هاد لي انفستيسمون كيفاش عندنا دو تيب ديال كلاسيفيكاسيون selon l'objet ou selon la nature. غادي نشوفوا اول حاجه selon l'objet. selon l'objet عندنا l'investissement de remplacement ou de modernisation. شنو كنقصدوا بهذا الشيء هذا؟ l'investissement de modernisation, remplacer un équipement totalement amorti, usé ou démodé par un autre nouveau. Donc remplacer واحد الماتيريال دوز عندنا بزاف totalement amorti صافي ما بقاش يصالح usé حتى هي ما بقاش يصالح سينونيم ولا ديمودالنا هاد الماتيريال فخصنا نبدلوه حيت ما بقاش يصالح. هذا بالنسبه للانفستيسمون اللي يمكن تستعمل لونتربريز اذا كان خصها تبدل واحد الماتيريال فكتسمى خصها دير واحد الانفستيسمون دو مودرنيزاسيون خصها تجدد الماتيريال ديالها. عندنا انفستيسمون دو راسيوناليزاسيون ولا دو productivité, chercher à réduire les coûts de fabrication et par là même de revient des produits ou améliorer leur productivité et leur qualité. Donc هنا شنو كنقصدو انت مثلا عندك تكاليف كبار عندك واحد لا ماشين واحد الماشين اللي كتخرج منها 100 بياسه دونك انت غتجيب ماشين اخرى بحالة مثلا ماشين اخرى بحالة وغتولي تخرج 500 بياسة دونك غتزيد العمال غتزيد هادي دونك ديك الساعة تنقص 500 بياسة في النهار انت كنتي عندك غير ماشين وحدة كنتي غدير غير 100 دخلتي وحدة فوليتي كتخرج 500 400 300 دونك زدتي خصك دير واحد الماشين جداد باش انهم ينقصوا لك التكاليف ويجيبوا واحد الكاليتي اللي تكون مزيانة. L'investissement d'expansion ou de capacité vise à accroître la capacité de production et de distribution de l'activité de l'entreprise ou se lancer dans une nouvelle activité. الهدف من هذا الانفستيسمون هو الشركة دير واحد التوسع في النشاط ديالها وكذلك او لا دير دي اكتيفيتي جداد اما فيهم دي برودوي جداد دي سيرفيس جداد دونك هذا كنسميوه الانفستيسمون ديكسبانسيون. واحد الشركة ما خصها حتى خير فبغات تطور من راسها خصها دير واحد الانفستيسمون ديكسبانسيون فاش انها توسع تزيد تطور les activités ديالها. L'investissement de restructuration vise à redresser la situation des entreprises en difficulté technique, commerciale ou financière et se gardant la même activité de l'entreprise ou bien en précédant à son changement vers d'autres domaines. دونك الهدف من هذا الانفستيسمون يعني اعاده الهيكله الريستركتوراسيون. مثلا واحد لونتربريز كدير دي زاكتيفيتي وبان لها هاد لي زاكتيفيتي اللي كدير هي ما سلكينهاش ابارتير باش تعرف هاد لي ما كيسلكوهاش تواجه دي ديفيكولتي تكنيك ولا دي ديفيكولتي كوميرسيال ولا فينانسيير فهنايا خصها هاد لونتربريز تبدل النشاط ديالها تحاول تبدل لي زاكتيفيتي ديالها vers d'autres domaines يعني في واحد المجال واحد اخر باش يكون عندها واحد الرونتابيليتي كتر. Classification selon la nature غادي نشوفوا selon la nature l'investissement industriel ou commercial l'acquisition
des biens physiques ou corporels. Donc هنايا هاد l'investissement باش كيهتم واحد l'entreprise خصها investissement selon la nature كيكونوا ناقصينها مثلا يكون عندها المشكل في الاندستريال ولا المشكل في الكوميرسيال ديالها فهي كدير investissement فيهم à partir تشري دي بيان اللي كيكونوا ملموسين فيزيك دي بيان اللي كيكونوا فيزيك ou corporel ملموسين يعني des biens corporels بحال les terrains, construction, matériel, etc. شي حاجة ملموسة. L'investissement incorporel, l'acquisition d'actifs immatériels permettant d'améliorer la rentabilité de l'entreprise. يعني هنايا l'investissement كيكونش ملموس شي حاجة ما ملموساش بحال مثلا البروفي هذا هو احسن مثال اللي نقدروا نعطيو البروفي براءة الاختراع يعني كتجي هو غير بروفي اللي كيمكنك انك تطور الا كنتي في واحد المجال وكاينه فيه واحد البروفي جديد فكتشريه باش تطور لي زاكتيفيتي ديالك. L'investissement financier, l'acquisition des titres financiers, titres de participation, de prêts TVP dans le but d'améliorer le résultat financier de l'entreprise. Donc هنا خصنا ضروري نجيبو دي تيتر فينونسيير ولا نديرو دي كريدي مثلا هنايا خصنا حنا محتاجين واحد الانفستيسمون فينونسيير باش غادي نديرو دي تيتر دو بارتيسيباسيون نبيعوهم اما نديرو دي القروض باش اننا نطوروا الفينونس ديالنا. علاش هادشي كامل باش اننا دائما كيكون الهدف ناميليورو لي ريزولطا فينونسيير ديال لونتربريز ديالنا. L'investissement humain, augmentation de l'effectif du personnel, recrutement ou amélioration de sa qualification, formation, mise à jour des compétences. بالنسبه للانفستيسمون حنايا كيكون ناقصنا الانفستيسمون هيومان كيكون ناقصنا الخدامه دونك حنا ناقصيننا خدامه فكندخلوا خدامه جداد ابارتير لو ريكروتمون كندخلوا الخدامه بزاف يخدموا معنا اذا كان عندنا النقص في الخدامه ولا اذا كانوا كاينين الخدامه غير هما مؤهلين شي بزاف نديروا لهم فورماسيون نديروا لهم الميزاجور الكومبيتونس ديالهم هذا كنسميوه واحد الانفستيسمون humain. Quel que soit le type d'investissement envisagé, la décision d'investir reste une décision stratégique et difficilement réversible car elle engage l'avenir de l'entreprise, sa productivité et sa compétitivité sur le marché. درنا واحد القرار وبدينا في الاستثمار ديالنا وبغينا مثلا نتراجعوا عليه كتكون هذه صعيبه بالنسبه للونتربريز حيت ديك القرارات وديك الاستراتيجي اللي حطيناهم كيكونوا هما بالنسبه لينا واحد لافونير ديال لونتربريز هما المستقبل ديال الشركه في المجال ديال البرودكتيفيتي والتنافسيه في المارشي. Avant donc d'investir, il faut toujours procéder à des calculs économiques pour comparer les recettes futures incertaines aux dépenses actuelles certains. Cette étude de rentabilité se fait généralement en 2 étapes. Donc قبل ما نديرو واحد الانفستير خاصنا دائما نديرو واحد الحسابات اقتصادية يعني حنا مقبلين على حنا كشركه مقبلين نديروا واحد الانفستيسمون قبل ما نديروه خاصنا نديروا حسابات اقتصاديه اللي غادي نقارنوا بها بين المداخل اللي غتكون في المستقبل ديك لي بريفيزيون اللي غادي نحطوهم في المستقبل ولي ديبونس اللي اكطويل اللي كيخرجوا دابا ديك النفقات اللي خارجين دابا. دونك هاد الكالكول ايكونوميك ولا هاد ليتود كدار ابارتير 2 étapes. L'étape الأولى كنسميوها rentabilité économique, c'est l'appréciation de la rentabilité liée à l'investissement sans tenir compte du mode de financement adopté pour sa réalisation. Donc هاد الرونتابيليتي ايكونوميك هي لابريسياسيون غير ديال الارباح كدير واحد التقدير غير الارباح ما كيهماش الطريقه ديال الفينانسمون اللي دارت ولا الطريقه ديال الفينانس اللي دارت باش حققنا هاد الارباح باش درنا هاد الارباح اللي دخلناهم. العكس ديالها هي الرونتابيليتي فينانسيير دونك هذه كتهتم بالرونتابيليتي ديال البروجي الارباح ديال البروجي وكذلك كتاخذ بعين الاعتبار ديال لي شارج اللي مشاو في واحد المود فينانس يكون عندهم علاقه بديك المود الفينانسمون اللي درناه. Donc je t'arrête ici كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد البريزونطاسيون اللي تري سامبل وهاد البريزونطاسيون اللي امبورطون اللي مهم فيها هاد الرونتابيليتي يعني مهمه انكم تفهموها والكلاسيفيكاسيون د الانفستيسمون خصكم تكونوا عارفينهم
وفي الفيديو القادم غادي نبداو الشابيتر ديالنا وغادي نديرو ان اكزامبل ديال الكاش فلو، غادي نبداو الكاش فلو اكسيتيرا. دونك ما تنساوش ابوني، لايك ولا ديزلايك، وكومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف، والله يسهل عليكم.